ميرسي من بنجامة. دونك لقينا حلول للعشاء. نحاولوا نلقاو حلول معك انت دكتور رضا بن عريف، اخصائي في الامراض الصدريه والحساسيه. الشخير في النوم، شنو اسبابه، شنو العلاج نتاعو؟ الشخير اللي نسميوه لابني دو سومي. يعطيك الصحة دكتور. علاش؟ يعطيك الصحة. بعد ما حلينا مشكلة العشاء مشكلة النوم. العشاء والنوم ونعديو ليلة مرتاحين. برشا نساء اليوم باش يكونوا سعداء. مشكلة الشخير هي مشكلة عامة، مشكلة موجودة بكثرة وقاعدة تعمل في مشاكل صحية ومشاكل اجتماعية خاصة على مستوى العائلي، مستوى الأزواج، مستوى بصفة عامة للشخص بيده المصاب. دونك الشخير هو فاش يتمثل. هو ثم صعوبة في التنفس. صعوبة التنفس هذا انسداد، نسمى داخل في إطار انسداد التنفس في أثناء النوم. دونك يقع الانقطاع، الإنسان يكون راقد يقع انقطاع التنفس لمدة 5 إلى 10 ثواني. فك الانسداد هذاك، فك الوقفة، الأبنية هذيك، الوقفة نتاع التنفس يصير المخ باش يحس بالنقص الأكسجين، باش يفيق الإنسان اللي هو المصاب، باش يقوم ويجيب ذاك الشخر هذيك، باش يشخر، باش يفتح، يعني ياخذ نفس، باش يفتح المجاري الهوائيه. شنو يصير؟ يصير المشكله انه يصير اثناء النوم يصير ارتخاء للعضلات المحاطه بالحلق. محاطه بالحلقه كالمضيق، الممر نتاع الهواء، الممر نتاع الهواء قاعد يضيق، كيف الهواء ما يتعداش بطريقه طبيعيه. دونك يصير هاك وقفه النفس ويدخل الجهاز العصبي باش يفيق المصاب باش يعاود يرقد من جديد. فهمت؟ دونك هاك التكرار. المشكله انه كي تتكرر العمليه برشا مرات اثناء النوم، وهذاك اش قاعد يصير اللي ياثر على الانسان. تتاثر معناها ينجم يعمل من 5 ثواني 5 إلى 10 ثواني من مره، من 5 إلى 30 مره في الساعه. لما تتكرر قداش مره الحكايه هذه باش تاثر على نسبه الاكسجين عند الانسان. دونك في الساعه حسب تقريب 35 مره في الساعه ينجم يقف على انفاس 30 مره. برشا يعني. هذا كثير برشا. وهذا من 5 ثواني ل 10 ثواني. نتيجه هاك الارتخاء هذيك نتاع العضلات نتاع الممر الهوائي. الاسباب هي اسباب معناها تكون خلقيه. لما يكون الانسان عنده الرقبه كبيره شويه، عنده شويه السمنه تزيد الدهون على مستوى الرقبه باش تضيق على الممر نتاع الهواء. هذا حاجه. عنده ثم اللوزتين، اذا كان اللوزتين هذاك الزمجدال كبر شويه باش يضيقوا الممر نتاع الهواء في الليل. اذا ثم اللوهات هذيك البحشيشه هيك المتالك الصغيره هذيك اللي هي تنجم تكون طويله شويه، هذيك تنجم تعمل ترجع تالي يجب الهواء، ترجع تسكر الممر نتاع الهواء. يصير هاك الوقفه نتاع الهواء، يصير هاك انقطاع التنفس لمده 5 إلى 10 ثواني. هنا ثم زاد على مستوى الانف، ثم انسداد الاحتقان على مستوى الانف. الانسان مسكر خشمه ويرقد خشمه مسكر، مجبور عليه باش يتنفس بفم. والتنفس بالفم هذا فيه صعوبه، يخلي الانسان ديما فايق وينحي هاك الصبغه اللا اراديه نتاع التنفس. اذا كان هو معناها خشمه مسكر لازم يبقى فايق باش يبقى يعس على فمه محلول ولا باش ينجم يتنفس. هذا باش ياثر ديريكت مباشره على طريقه النوم. هذا باش ياثر طريقه النوم. ثم زاد على مستوى الفك السفلي. الفك السفلي نتاع الفم لازم يكون مؤخر شويه. ثم ناس عندهم الفك السفلي مؤخر شويه على مستوى، يضيق لك الحلق، يضيق لك مجرى الهواء. كيف في الليل يرقد باش يجي القطاع التنفسي اثناء النوم. من هنا شنو نلقاو؟ شنو هي الاعراض؟ نلقاو انسان يشخر برشا في الليل. كيفاش نعرفوها؟ يشخر برشا، والشخير نتاعو ملاحظ من جميع الناس، من الاولاد ومن مرته اللي واش دايرين به. فهمت؟ ساعات فما شكون دار كامله ولا يخاف، ولا الانسان يخاف من النوم نتاعو. فهمت؟ يخاف من النوم نتاعو، يخاف على روحه، ويخاف يقلق الناس اللي كيفاش يضيف مثلا متوتر. هذا يصير صداع في اثناء النهار، عنده صداع معناها كبير ياس، دوخه، دونك يصبح تعب، دوخه، عنده نوم اثناء النهار، عنده مردوده في العمل نتاعو يقل ياسر.
عاش مركز، خاصه عنده تلامذه يمشوا الصباح مش مركز في القرايه، مش مركز مع المعلم نتاعو، خاطر ما رقدش بكذا. احنا جينيرالمون خير نلقاو عند يعني نربطوا الكبار في السن دكتور. هذا صغار مثلا الاطفال ما عندهمش برشا ولا الاطفال يشخروا. اذا كان قلت لك اذا كذا مشاكل على مستوى الانف، اذا كان مشاكل على مستوى اللوزتين ينجم يشخر صغير، وهذاك الحل موجود. تمشي وتزيد بالكبرى بالعمر بالطبيعه وتزيد كذا كان الحل متحل ما عندناش حل وهو صغير ينجم تتواصل به في كبره وينجم تاثر عليه بصفه كبيره. وقبيله امنا قالت علاش رجالي يعني عرضه اكثر للحاله هذه للشخير؟ رجال عرضه اكثر. اول حاجه انا مربوطين بالتدخين، دخلوا برشا، عندهم مستوى الهضم مع المجهاز الهضمي نتاعو الهضمي مش مريقل، نجمي الانسان عنده هضم عسير وعنده البطن وعنده انتفاخ في البطن وعنده مشاكل، هذا في الليل باش يتقلق، وعنده نظام غذائي مش مريقل باش يتقلق في الليل تاع الشمخ، عنده نفخ في مستوى القولون، فهمت؟ هذا باش يقلق له الجهاز التنفسي في الليل، فهمت؟ وثم زاد تاثير هرمونات بالنسبه للرجل. المراه تتاثر بعد سن الياس، مع سن المونوبوز، مش سن يسموه ياس، بعد الياس موجود اكثر بعد المونوبوز، نجم يصير لها وفما ساك يحبلوا ولاو يشخروا. ثم خاطر ثم الحباله ثم هذاك البوا هذاك باش ياثر لها على هذاك تاثير ميكانيكي على الجهاز التنفسي. دونك هذوما الاعراض بصفه كبيره، خاصه الانسان اللي عنده انسداد هو المردود نتاعو بشكل عنده النوم في النهار، عنده صداع، عنده دوخه، فهمتوا؟ مش فاهم علاش هو النوم نتاعو مش معدل بالكدا في الليل، خاطر يقوم برشا مرات في الليل. معناها توا اللي يسمع فيك لازم هو ما يخليش مرته ترقد في الليل خاطر تشخر وكمل الصباح باش يقول لها اسمع راني تعب. لا مش عادي، هو تعب هو تعب 24 في نومه وفي في النهار زاد كيف ماهوش مليك، تعب. لكن برشا عباد دكتور توا تاعبين بالشخير ما عمرهم يجي بالهم يمشيو يعديو عند طبيب باش يشوفوا شيء، خاطر هو في باله حاجه عاديه. نشخر حاجه عاديه كيما بابا نشخر كيما عزيزي عادي يعني. لازم شويه فحوصات التشخيص نتاعو سهل. احنا لما انسان يجي يتقدم الطبيب، نسال في الجماعه مشيتوا للطبيب الجماعه اللي تشخر وين في الاستديو؟ مشيت للطبيب ولا قال لك عندي اللحمات اذا كانوا مأثرين عليه ويشخر ينجم ينحيهم. فوالا ما يحبش ينحيهم، دونك لازم يتحمل الشخير. مسكينه مرته ولا هاني جاي تركبوا له ماكينه. دونك نحكيو على العلاج دكتور. توا يجي التشخيص، دونك نشخصوا. او احنا نفهم من كلامك اللي فما ايجين دو في، دونك لازم عبد يتعشى بكري وينقص من التدخين وكل. هذاك الايجين دو في هذاك الصالح لكل زمان ومكان ولكل الامراض، فهمت؟ الايجين دو في الاكل، طريقه الاكل، نوعيه الاكل، طريقه وقت الاكل، فهمت؟ الرياضه الحفاظ على الوزن، زيادة الوزن هي مشكله. هذيك تنحى بالنظام الغذائي وبالرياضه الوزن. دونك نظام غذائي ورياضه. نشخصوا احنا كاطباء نشخصوا المشكله هذه لما يجي انسان في حاله انه تعب وثم نقص في التنفس، احنا باش نتركبوا له آلة صغيره في الليل. اسمع كان قام فيق لي يرقد بها للصباح كما نركبوا لك ماكينه كوجا كما آلة قيس ضغط الدم وكما آلة قيس ضربات القلب، هذيك ركبها له لمده النوم نتاعو، وهذيك تعطينا فكره سبق ناخذ التقرير من عندها من الماكينه، تعطينا فكره على عدد المرات اللي هو وقف في النفس نتاعو. واذا كان العدد تجاوز حد معين وقتها الانسان يبدا مهدد بطريقه مباشره، خاطر هو نقص اكسجين ويطلع له غاز كربونيك في الليل، باش قلبه يتهدد، باش يصير ضعف في القلب، يصير ضعف على مستوى الرئتين، باش قلبه مزمن الحكايه هذيك، وخاصه القلب باش يتاثر القلب كذا، يوصل انتفاخ في القلب، يوصل حتى يوصل له ضغط الدم، يطلع له ضغط الدم، يطلع له الدم مياه. دونك هنا يلزم ندخلوا، كان عندنا عدد يفات الحد الادنى نتاع المسموح به. هنا نركبوا له، هنا المشكله شنو هي؟ هو لازم نحاولوا على الممر يكون محلول في الليل، ممر الهواء. دونك لما يتحدد التشخيص عندنا بك الآلة هذيك، نركبوا له الماكينه هذيك اللي تدخل الهواء بضغط ايجابي. شو معنى ضغط ايجابي؟ معناها البريسيون هذيك البرانيه نقاولوا باش يدخل الهواء، ودخول الهواء في ديريكت مباشره في فمه، باش يبقى هكا الممر محلول ويحافظ باش يبعد هكا الابنيه هذيك الانسداد اللي هو مفاجئ في الليل ويخليه يستيقظ برشا مرات ويخليه في النهار نقص نوم ونومه مش في حاله جيده. والماكينه هذه قداش يقعد مركبها؟ هذه انت والحاله نجم ثم اللي هما على طول حياتهم كامله، حسب اذا كان عنده اسباب ما نجموش ندخلوا فيها واسباب مستمره فيه، فهمت؟ باش يخليوا الاله هذيك وعطات نتيجه
عاطيه نتيجه بالقدام بالنسبه تتحسن نومه ويتحسن مردوده ويتحسن حياته اليوميه، يعدي نهاره في فورمه، يتحسن مزاجه. خاطر وصلت حتى عملوا الناس عملت ديبرسيون. تراه عمل ديبرسيون كوجا. ما شفتوش الرياكسيون تاع كوجا. يتحسن مردوده وثم اللي نجموا نحولوا اذا كان السبب. احنا نضحكوا لكن سي ان سوجي تري سيريو جوست بون فو ميو غير عبد الله مش يتغشوا علينا لي زوديتور. بالنسبه لي سمح بالنسبه دونك اللي هما عندهم اسباب مش محدده نجموا نوصلوا بحياتهم كامل. بالنسبه اللي عندهم اسباب واضحه، اذا كان نحلوا زيتين، اذا كان دخلنا على مستوى الفك السفلي وصلحناه، واذا كان دخلنا على مستوى الانف شايفه يعني يمشي للاورتودونتيست يشوف الاورتودونتيست. هي متعدده الاختصاصات هذه. ثم الاورتودونتيست، ثم طبيب الاسنان، ثم طبيب الانف والحنجره هذاك لازم يتدخل، ثم الجراح يتدخل. هذه مرض نجم بلوري ديسيبلينير، عندها برشا اسباب يعني كل واحد وكيفاش. بلوري ديسيبلينير المشكله هذه. الجراح يتدخل على مستوى اللوزتين، على مستوى قص الكلوات باش ينقص منها، على مستوى توسيع المجرى الهوائي. دونك هنا اذا كان هذه كنت نجموا الماكينه هذه نستغنوا عليها في مده معينه. داكوردو، فهمت. هذا هو النجم بالنسبه للانسداد هذه لابني. والماكينه ما تقلقش في النوم دكتور؟ لا ما تقلقش، يستانس بها الانسان، ما عادش تقلق. يولي لازم يتعالها. ثم الناس ما تحملهاش، ومع الوقت ينجم بعد اذا كان يلقى النتيجه في النهار، يلقى نومه مريقل ويلقى حياته اليوميه رجعت للحاله الطبيعيه، باش يبقى مستانس بها، باش يرجع لها بطبيعتها. حاجه سهله حل. هذا هو الانسداد. وثم التدخين، ما انا نزيد ننصح له التدخين عنده دخل في الحكايه هذه. داكورد، دخل كبير. والجهاز الهضمي. داكورد. امنه عندك متعلق؟ الحمد لله على نعمة اللي أنا جاية بابا وأمي ما يشخروش وبو بناتي الحمد لله كيف دونك. أما بالحق سلكتها. ما تعرف تختلف في العائلة شكون أما فما أي نعرف شكون في العائلة وبحق معناها هو بيدو العبد راهو يبدا مالالاز خاطر كي يمشي يستدعوه عند عباد يبدا متقلق خاطر يعرف اللي هو نجم يقلقهم. فما بيدو اللي نعرفوا ما هذاك بداو كلي. لا ثم الناس يخافوا من النوم، يخافوا انه يمشي بلاصه اخرى يرقد بهذا يستدعى في بلاصه اخرى، معناها يخاف يرقد فيه باش يقلق الناس. كولوك ولا كونغري اما ما كنتش نصايب لحاجه تنجم تكون خطيره للدرجه هذه، معناها ديما ناخوها بضحكه. انا بيزي معوني كنت نصايب لحاجه تنجم يكونوا عندها دي سيكيل اوسي. لا ثم نقطه، ثم اللي عندهم الدم، والدم هذا ناتج عن الانسداد هذا النوم. عنده التونسيون هذه جات من السويت نتاع الانسداد هذه، حتى تتواصل تتكرر واش تنفخ في القلب ونجم تسبب له في ضغط الدم متواصل. دونك نجم نقولوا ما تاخذوش الحكايه بسهوله، لازم تمشي وتعدي. هي سهله وصعيبه. سهله اذا كانت لا يعني ما تسكتوش عليها. ايوه صعيبه اذا كان تسكت عليها، فهمت. ما تسكتوش عليها، دونك عديوا. دونك ميرسي بوكو. يعطيك الصحه. دكتور رضا بن عريف، اخصائي في الامراض الصدريه والحساسيه. تلقاو الفيديو على الباج نتاعنا يا في تي فيسبوك. كان عندكم اسئله نجموا تقترحوا مع ندخل اليوم، وتقترحوا علينا دي سوجي اخرين نجموا نحكيو فيهم في لي زيميسيون جايين. ميرسي بوكو دكتور. بس نسكول يعيشك دكتور. فاصل ونرجع لكم في الماك دي ويكاند.